هاي كيفكن؟ ان شاء الله تمام. اذا كنتوا لاول مره عم تحضروني على قناتي على اليوتيوب ساندي حمراء، بحب لكم اهلا وسهلا فيكم. واذا كنتوا متابعيني وبتعرفوا كل الفيديوهات اللي انا عملتهم قبل، هذا الفيديو راح يكون فيديو تكمله للفيديو اللي قبله تبع الكيك الهارت تبع القلب. ضل عندي مواد وانا ما منكبشي، مشان هيك بنعمل ديزاين تاني كرمال كفكرة تانية شو ممكن نعمل بالاغراض اللي فضلت عنا كأفكار تانية. خليكم معي لنشوف شو حنحضر سوا. مثل ما بتعرفوا بالكيك اللي ضل عندي اياه قبل، ضل عندي هيدا هون الكيك رح فرجيكم اياه هلا كيف انا شايلتهم من الكيك يلي الهارت اللي ضل عندي. فنحن ما حنكب شي بتعرفوا. رح اعطيكم فكرة تانية شو ممكن تعملوا فيهم لهذا الكيك اللي بقي عندكم بفكرة جديدة بطريقة تانية ممكن تستعملوها، وبنفس الوقت ما بنكون عم نكب شي ونهدر الاكل. هلا انا اللي عندي اياه هون بس انه رح افرط الكيك، رح افرطهم كلهم بايدي هيك شي، يعني مش ضروري كل شي يكون كتير ناعم، ما ضروري يكون ناعم يعني، بس بدي افرطهم للكيك اللي ضل عندي. اوكي، انا هلا عندي جهزت شي فواكه عندي اياهم بلون الاحمر. عندي ستروبري، فراولة لونها احمر، عندي عنب. العنب هيدا سيدلس يعني ما بقلبه بذر، وعندي كمان التوت. هدول الفواكه الموجودين عندي بالبراد قلت بحطهم كرمال زين فيهم الطبق اللي رح اعمله هلا. رح افرمهم كلياتهم وجهزهم تنبلش نحضر للطبق. يعني الفرم بده يكون ناعم، مش كتير ناعم، يعني هيك شي فرم يعني. هلا هون انا مثل ما انكم شايفين فرمت الفواكه بشكل ناعم شوي كرمال بس حتى بالكاسه تعطيكن هيدي الجوسي بالتم، وبنفس الوقت تعطيكن الطعمه اللي هي فيها حموضه. انا حمضت من هلا اذا مبين عليكم ماشي. anyway عندي كمان بسكت هو منه اوريو. بتعرفوا نحن مقاطعين بعض الشركات، هو شيء بيشبه الاوريو، بيعطي الكرانشي بالكاسه كمان بتطلع طيبه. حافرمهم وهيك تيكونوا مثل كمان تراب، يكونوا بشكل كتير ناعم. رح افرمهم وارجع لكم. اوكي تمام. اوكي، انا اللي عملته انه هون عندي الكيك صار مبروش، عندي الفواكه مقطعه، عندي البسكت مفروم، عندي هيدي السبراي بدي اعوزه هلا لرشهم رش شوي على الكيك كرمال بصير بيكم شو ببعض، وعندي كمان الكريمه جاهزه. غراضي كلياتهم جاهزين، بس باقي علي انه حضر. يلي رح اعمله هلا رح بلش رص شوي هذا البسكت اللي عنا اياه مبروش. رح حضرهم كلياتهم يعني شوي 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 شوي، بدي رص كرمال يساع عنا كل هالاغراض تكون ترصوا. انا بيهمني انه هلا لما بدي اعمل طبقات يكون الجمال مبين من هون. لنشوف شو بيطلع معنا. طبقة بسكت، طبقة كريمة، طبقة شوية فواكه كرمال يبينوا على الأطراف.
هلا هون مثل ما انكم شايفين فضل عندي شوية صوص رازبري من اللي فضلوا عندي من الحلقة اللي قبل. اذا منكم كنتوا حاضرين روحوا احضروها. قلت بستغل الموقف وبحطهم بهدول الكاسات وبعطيهم لون احمر من فوق بيطلع حلو. شو ما طلع معكم ديزاين مش غلط. فينا نشكل يعني بالديزاينات، وانا هعمل وحده هيك هلا. وحده مثلا فيكم تعملوها على شكل قلب. هات لنشوف نجرب تزبط معنا اذا القلب. لا مو بنصحكم. فيكم تعملوها هيك. خبصوا انتو، عرفتوا علي كيف؟ وشو ما خبصتوا بده يطلع حلو ما في مجال. هلا انتو فيكم كمان انه ما تحطوا هول الهارتس اذا ما عندكم. اذا عندكم حبه كرزه، حبه كرز حطوها هيك on the top، او اذا عندكم ستروبري كمان مثل ما هي حطوها مثل ما هي هيك، سقطوها. بتعطي هيك خضار من فوق هي والخضار طبعا من فوق سقطوها. شو ما عندكم رازبري هيك اشياء، شيف هيك لونه احمر كمان بيطلع حلو. يعني انتم فيكم تتنوعوا وفيكم تشكلوا وفيكم تخترعوا. يعني هو الواحد شو عنده، وفيكم تستعملوا الايماجينيشن وتعملوا لنا هيك حركات حلوه. اهم شيء يكون الحبيب مبسوط، يعني حيكون مبسوط بالاخر. وهيك بتكون خلصت حلقتنا لليوم. ان شاء الله كل شيء كان على ذوقكم. اذا عجبكم الشيء اللي عملته اليوم بليز اكتبوا لي على بالكومنتس انه كل شيء كان على ذوقكم او شو عندكم تعليق. واذا ما كنتوا حاضرين حلقه الكيك بنصحكم تحضروها لانه كتير رح تعجبكم. كمان شغله كتير هين، كل شيء بده رواق وكل شيء بيطلع معكم احلى ما يكون. وهلا اجا وقت ندوق. شوفوا الفواكه مع الصوص مع الكريمه مع الكيك كيف طالعين لقمه واحده. شي كتير طيب. من الاخر توفقنا. كتير عم بحس بالطعمة الحموضة مع السكر مع الكرانشي. يعني طعمة رائعة. انا بنصحكم تجربوها، كتير طيبة. يعني هيدي انا بعطيها 10/10 لانه انا هيك بحبها. وكمان لازم نجي نفرجيكم الكيك من جوا كيف طالع وبصير. يا سلام ان شاء الله قلبكم ما بينكسر وتضل الحب يعني مزين حياتكم كلياتها. انا عم بحاول اخذ القطعة من النص لفرجيكم جوا كيف رح تكون القطعة. شوفوا هيدا المنظر بشهي ولا لا؟ بشرفكم. انا حبيت اخذ من نص الكيك لفرجيكم كيف رح تكون القطعة من جوا. وهلا بنقلها عادي خليني ذوقك لانه شكلك شكلك غير شكل. من هون بنقلها فوتي بالتم. قرش بالتم كتير طيبة.
يا ريت في ذوقكم الشي اللي عم دوقه. بتعرفوا شو عم بحس؟ الفكرة لما جبت هيدي شغلة كتير مهمة، لما جبت السبراي وبلشت ترش الكيك بالعصير الفواكه، بنصحكم هيدي ما تقطشوها، لازم ترشوا الكيك بعصير الفواكه، لانه عن جد الكيك عامل يعني ميكسينج كتير طيب، يعني ما في اشرح لكم قديش طيب. وشوفوا كيف كامشة، يعني كلها بتطلع بلقمة واحدة. شايفين كيف؟ طعمة أنا من عندي رائعة. بيبقى أنتو تقولوا لي إذا الشكل عجبكم. إن شاء الله يكون هاي الحلقة إنه قدرت أعطيكم شوية أفكار، وهيك أنا بكون خلصت، وصار لازم أختم الحلقة، مع إنه أنا ماني حابة أختم بس عن جد لازم لكم باي.